عزيزي المشاهد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه السنة أبهرتنا سامسونج بهواتفها الجبارة ومن خلالها جالاكسي A80 الذي سنستعرضه لكم في هذه الحلقة. وأريد أن أشير على أن هذا الفيديو ليس له أي علاقة بالإعلانات، لذلك أدعوك بالاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد، وهذا طبعا فضلا وليس أمرا. وشكرا لك، ولنبدأ على بركة الله. الجهاز طبعا يأتي بشاشة بالكامل، لا يوجد شيء يعيق الرؤية في الشاشة. الكاميرا تعمل حركة الدوران التي سنستعرضها بعد قليل، ويدعم الشحن السريع من طبيعة الحال. وهذه بعض المواصفات التي سنتطرق لها في الشرح. هذا طبعا الجهاز يأتي بهذا الشكل. بعد ذلك نجد الشاحن، المدخل USB-C، وهذا ما سنراه في الهواتف المستقبلية. معنا الكابل USB-C كذلك من كلا طرفين. وهذه سماعة الجهاز، والسماعة كذلك مرفقة بمدخل USB-C، لأن الجهاز لا يدعم فتح السماعات التقليدية. وكذلك بعض الكتيبات للجهاز. هذا ما يوجد بداخل العلبة. أولا، الهاتف يأتي بشكل سامسونج المعروف. هذا الشكل أو هذه التيمة التي سترونها بعد قليل قمت بتحميلها من جالاكسي تيم، وهو متجر يأتي في الهاتف من شركة سامسونج نفسها. هذا هو شكل التيم الذي قمت بتحميله من متجر جالاكسي. والآن سنرى المتجر الذي قمت بتحميل هذه التيم. هناك العديد من التيمات التي يمكنك العثور عليها وتحميلها. هناك تيمات مدفوعة وتيمات مجانية. نتحدث عن كاميرا، فهي نفسها الأمامية. عند تشغيلك للكاميرا الأمامية ستشاهد ارتفاع جزء من الهاتف للأعلى ودوران الكاميرا. وعند بحثي في الانترنت وجدت أن المحرك والسيستم الذي يقوم بهذه العملية كله من المعدن، وأكيد أنه يدوم لمدة أطول. فلنشاهد جميعا هذا المقطع ثم نعود. هذا الميكانيزم يقوم بعملية دوران الكاميرا إلى الأمام، مستعين بهذه الممرات التي تجعل الارتفاع يكون سلس. وكل هذه العملية
تستعين على هذا المحرك الصغير. عند دورانه يقوم برفع هذا الجزء الذي يدفع الكاميرا إلى الأمام، وتتكرر العملية إلى الخلف. هذا الجهاز هو الإصدار الثامن من سلسلة A، وهو مختلف تماما عن كل ما شاهدنا من هذه السلسلة. الجهاز في اليسار يحتوي على زر الباور وأزرار خفض ورفع الصوت على اليمين في المكان المناسب، ولا يحتوي على زر بيكسبي، والذي بالنسبة لي ليس له أي أهمية في الإصدارات الماضية. من الخلف يأتي الجهاز بغوريلا جلاس، والتي من المحتمل أن تقلل من الانكسار عند السقوط. الشاشة من الأمام الأبعاد مبهرة بكل صراحة، التي أتت بدون سماعة، والتي أتت بتكنولوجيا حديثة التي تنتج الصوت من خلال اهتزاز أسفل الشاشة، والتي في الصراحة تؤدي مهامها أحسن من السابق. العديد اشتكوا من هذه الخاصية، لكني لم أجد فيها أي مشكلة، وسنقوم بهذه التجربة الآن. Non hai credito per chiamare? Ti ricordiamo che puoi richiedere una SS di carica e avevi subito 10 euro di anticipo traffico telefonico da TIM. Ti restituirai solo alla prima ricarica, insieme al costo del servizio pari a 1,50 euro. Per richiedere una الصوت يبدو جيد. الجهاز يأتي بهذه التيم، والشاشة فول HD بلس تدعم HDR، وستستمتع بحجم هذه الشاشة. أسفل الجهاز موجود منفذ USB Type-C مع شاحن 25 واط الشحن السريع، ومكان للسيم كارد يدعم شريحتين ولا يدعم مكان SD كارد، حيث يأتي ب 128 جيجا، وهذا كافي بالنسبة لي. وأيضا سبيكر بصوت جيد وميكرو. وعند فتح الكاميرا الأمامية ستشاهد فراغات في اليمين واليسار، وهذا يعني أن الهاتف ليس ضد الغبار والماء. ويمكنك الحفاظ على الهاتف بواسطة أحد الغلاف أو كوفر الذي سنستعرضه بعد قليل. البطارية أتت بحجم أقل من السلسلة السابقة، حيث تحتوي على 3700 ميلي أمبير، وهذا لا يعني أنها ضعيفة بالنسبة لهذا الجهاز، لأن الجهاز يقوم بتوقيف البرامج المفتوحة في الخلفية تلقائيا كي لا تستهلك طاقة. وبالنسبة للعدسات فهي الكاميرا الرئيسية 48 ميجا بكسل، الكاميرا الثانية 8 ميجا بكسل بزاوية عريضة، والكاميرا الثالثة وهي مستشعر TOF، وهذا هو أولها من أجهزة سامسونج. ومن ناحية الجودة تصوير جيد، والوضع الليلي يساعد في التصوير عند الإضاءة الضعيفة. أما عن تصوير الفيديو فهناك خاصية التركيز المباشر بعزل الخلفية، ويمكنك التصوير بجودة 4K. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فهي نفس الكاميرا الخلفية، لكن لا يمكن استخدام بعض الخصائص للكاميرا الخلفية مثل الفلاش والوضع الليلي وبانوراما أو الفيديو والحركة البطيئة، لكن يمكن أن تتفاعل هذه الخاصية مع التحديثات المقبلة التي ترسلها الشركة. وعند نفاذ البطارية الجهاز يغلق الكاميرا تلقائيا قبل أن ينطفئ، حتى عند سقوط الهاتف لا قدر الله. بصمة الجهاز هي بصراحة جيدة.
بالنسبة للنظام يأتي بأندرويد 10 مع واجهة واني او اي. معالج سناب دراجون 730 يدعم 128 جيجا و8 جيجا رام. بالنسبة للألعاب جودتها عالية. وللحفاظ على الجهاز هناك عدة أشكال من الأغشية أو الكوفر التي تباع في السوق، لكن أغلبيتها ليست متوافقة عند فتح كاميرا. ومع بحثي الطويل وجدت شكل واحد الذي يناسب هذا الجهاز وسأستعرضه لكم الآن. الغلاف يأتي هكذا بهذا الشكل. نقوم بتركيب هذا الغلاف أولا على هذا الشكل. بعد ذلك نفتح الكاميرا الأمامية ونقوم بإضافة هذه القطعة بهذا الشكل، ثم نقفل. طبيعة الحال هذه القطعة تأتي بلصاق، تقوم بحذف الطرف الأول من اللصاق وعند تثبيتها سيلصق في هذه الناحية الأمامية هكذا بهذا الشكل. ثم نقوم بإقفال الكاميرا هكذا. بعد ذلك نأتي بهذه القطعة الأخيرة ونقوم بتركيبها على هذه الطريقة. وهذا الكوفر يحتوي على قطعتين جانبيتين تحافظ على الغبار. أعزائي المشاهدين، نأتي على نهاية هذه الحلقة، ونتمنى منكم أن تدعمونا بالاشتراك وبعمل لايك للفيديو إن أعجبكم، وشكرا لكم، وإلى اللقاء إن شاء الله في الحلقة المقبلة.